السلام عليكم غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم فيديو خفيف ظريف ما كنتش معوله انني نسجلو. السبب انني ما كنبانش في القناه، داكشي علاش قلت لا داعي انني نعاود نشارك معكم بحال هاد النوع تاع الفيديوهات، ولكن اضطريت لانني كاين شي صديقات ديالي اللي شجعني كيقول لي ديري ماشي مشكل واخا ما كتبينيش وجهك، ما غادي تشاركي معنا الروتينات اللي كديري. داكشي علاش قررت اليوم غادي ندير معكم هذا الفيديو. المهم هاد الروتين كندير دابا كنديرو مره في كل 15 يوم. داكشي علاش قلت غادي نشاركو معكم، علاش لا. في اول حاجه كندير كنغسل وجهي مزيان بهاد لابروس وبهاد الغسول، اي غسول عندكم، يعني ماشي ضروري اي ماركه. ودا كل 15 يوم كنديرو. ضروري يكون شي ماسك فيه هذوك الحبيبات الصغار اللي كيعاونوك باش انك كديري القماش. نزقو وجهكم شي شويه، ترطبو وترطبو هنا. ابخي كتشعلو الجهد اللي ولفتو به الا كتمولفينه. انا حيت شحال هادي وانا كنخدم بها، داكشي علاش ماشي مشكله الجهد كان بوني مزيانه. قلت نتشجع وندير معكم بحال هادشي تاع الفيديوهات، وغادي نقص شويه الصوت باش تسمعوني كنهضر. اول حاجه انني كنقي وجهي من اي شوائب ديال المكياج تاع النهار كله. اللي كندير شي مكياج ولا غير الكاسيل الجلده ولا خرجتو، هذيك الغبره كتجمع لكم في البشره ديالكم. تحاولوا تنظفوها بعدا من اي حاجه. وتركزوا على المناطق اللي كيتجمع فيهم دوك النسمات اللي كيشدوا لكم بزاف ديال المكياج. واخا كتمسحوا وجهكم المكياج وداكشي بالمكياج، ولكن كتبقاو شي بلاص كيشدوا لكم شويه الوسخ. دابا صافي غسلتو، غادي نغسل هاد لابوط. متحاولوش تشدو تنقو لتحتي لان كاين البلاصه تاع الفريز ديالها. غسلوا وجهكم ماء دافي. اول حاجه اننا درنا لكم الضفر على الوجه. ما تنشفوش بزاف، خلوه شويه فازك. ابخي غادي نديرو هنا سبق لي وجدتو، لان كاينه القهوه وكاينه الصحامده، عصير تاع الصحامده، وكاين معلقه تاع سنيده سكر خشن، وكاين معلقه زيت البلديه. وكنخلطوهم. هذا احسن قماش واخا تكونوا كما اي قماش لقيتو رخيص ولا غالي، ولكن هذا احسن قماش كينقي مزيان. انا شنو كنزيد فيه؟ كون ما درتش هذه المرحله اللي بهاد لابروس اش ديروا؟ الا بغيتوني تغسلوا في نفس الوقت القماش وتنقوا مزيان البشره، هاد القماش اللي درت غادي تزيدوا اي غسول عندكم، زيدوا عليه تقريبا شي نص معلقه وتشوفوا كي جا. انا هنايا جاني شويه عاقد، ما غاديش نزيد الحامض، ما غاديش نزيد الزيت، ما غاديش نزيد السكر، ما غاديش بطبيعه الحال ما غاديش ندير الماء، غادي ندير فيه شي شويه وتشوفوا كي غادي يخرج لي حسب معلقه صغيره. كينظف مزيان مزيان. غادي نجرب لكم غير واحد شويه في يدي باش تشوفوا علاش كنهضر. شفتوا كيفاش قلت لكم
في نفس الوقت كيرغوي وكينقي لكم. غادي ندير لكم واحد شويه من هنا وشويه من هنا باش تشوفوا الفرق اللي قلت لكم. شفتوا كيفاش ولا اللون ديالو بداك الغسول اللي زدتو. شوفوا هاد اليد وشوفوا هاد ما خليتوش بزاف مده بزاف باش تشوفوا النتيجه. مي دابا غادي ندير الوجهين. اذا نوريكم هذاك لاموس ديالو فاش كتبقاو كديروا قماش وفي نفس الوقت كتردوا البال بشويه ما كتجرحوش وجهكم. كديروا دوائر هذا محال. هذا الشكل بحال هاد الفيديوهات كنديروا مره في 2 مرات في الشهر، يعني كل 15 يوم كنديروا مره. دابا ما غاديش ندير معكم نشرح معكم غير الشكل ديال الوجه اللي غادي ندير. ابري غادي ندير عنقي بوحدو. شو كيجي. غادي نخلي واحد تقريبا شي 3 دقائق ما كاملينش وغادي نرجع معكم. ومن بعد فاش غسلت وجهي من الكوماج دابا غادي ندير واحد الماسك ديال كركم نخلقو من البنزين ولا مطحون على اليد. غادي نديرو تقريبا شي على حساب نتوما شنو بيديروا عنقكم ولا بيديروا تزدوا مع وجهك عنقكم والوجه ديروا معلقه ونص. انا غادي ندير غير وجهي صافي. ولا غادي ندير وغادي ندير معاه العسل الحار. ما تخافوش من ديك الصفوريه من بعد لاصير ما غادي تمشيو ما غاديش تبقى ديك الصفوريه. غادي ندير تقريبا حساب معلقه كبيره. هادي ماشي ديال الصباغه، كاين عندي وحده تاع الصباغه وحده تنديرها الماسكات هكا كتستافد منها. هنا كثرت الخرقوم يعني جاني عاقد بزاف. غادي نزيدو ومن بعد ما خوضناه مزيان خلطناه بحال هذا الشكل. كل وحده وعلى حسب القوام اللي كتبغي. انا مع عقد شويه وتردوا البال على حساب حوايجكم. انا ما كنبغيش نخدم بليكاسو عزيزي، نخدم غير بيديا. كل مره وكاش كديري يعني ماشي ضروري ديري نفس الماسك اللي كندير كما كنقول لكم ديما. المهم غير ما تبقاوش بلاش اي حاجه اللي عندكم، اي ماسك عندكم اللي ضروري هو القماش. اي ماسك عندكم تقدروا تقضوا الغرض. المهم ما تبقاوش بلاش. هي اللي خايبه وفاش كيكون مورا طيحه اصلا ما كتقدري ديري حتى شي حاجه ديك الساعه. ومن بعد ما ساليت الماسك على وجهي كيجي بهذا الشكل جاي بحال داك فواحد الرسوم. المهم جا بهذا الشكل كيجي شويه دافي على حساب العسل. معرفتش جاني انا شكل دافي على حساب الخرقوم اللي عندي سخون ولا معرفت شنو. جاني في الوجه ديالي شويه سخون ليا. المهم نخليه 5 دقائق ما نفوتش 5 دقائق وغادي نغسل صافي. ودابا انا غسلت وجهي من داك الماسك. فاش كتغسلوا كتحاولوا انكم الا بقاو بان لكم شي طبيعات مازال تقدروا تحيدوهم
ديروا الصابون اي غسول عندكم كتغسلوا به وجهكم تغسلوها تعاودوا تغسلوا به. دابا غادي ندير هذا ديال لي سيرن. انا قبل ما كندير هذا مزيان لي سيرن، مزيان هذوك لي بوش اللي كيكونوا ديال الماء كيكونوا تحت العين حتى هادو مزيان ليهم. هذا انا قبل ما كنستعملو كنديرو في الثلاجه واحد 5 دقائق تقريبا، باش فاش كديري كيعطيك واحد البروديه من تحت العين في هاد الحجره اللي كدور، كتحركي بحال هكا وكديري العين، كتبقاي ديري حركات دائريا، كتحسي بواحد البروده وفي نفس الوقت كيحيدوا لك لسان على حساب الصير. المهم كتبقى ديري هكا واحد شي 5 دقائق كل بلاصه، كتحبسي غير تحت العين. الفوق لا، انا بالنسبه لي انا كندير غير لتحت ما كنديرش الفوق. وهذا مزيان في نفس الوقت مزيان. قلت لكم جوج حوايج على حساب لي سيرن، على حساب داك لي بوش ديال الماء اللي كيكونوا الناس كيكونوا عندهم دوك لي بوش ديال الماء. انا عندي غير لي سيرن على حساب الناس ديال ما بقاتش ليا مزيان. ابخي كندير هاد السيروم ديال الكولاجين، واش كيبان لكم مزيان ولا لا. هذا كديري الوجهات ديالك. هذا بالحق كنديرو كل ليله، ولكن هذوك المراحل كلهم اللي شاركت معكم دابا هذا وهاد اللي تاع لي سيرم كنديرهم كل ليله ديما. بالنسبه للكوماج وداك لي ماسك وشحال من حاجه مازال ما نقدرش نشاركها معكم في نفس الفيديو، كل مره نشارك معكم حاجه. كتعمري بحال هذا الشكل كديري وكدير حركات خفاف. هادشي اليوم كان الحال سخون، دابا كنبدو شي عرقت سخون الحال اليوم. المهم كدير دوائر بحال هكا خفاف. هادي اول مره نشجع ندير لكم فيديو ديال الروتين العنايه بالبشره ديالي. اول مره جايه ديك الساعه عندي بزاف ديال الوصفات موجوداهم، كاين بزاف كنصيب انا وصفات طبيعيه لراسي، يعني ما كنشريش بزاف، كنشري ولكن ما كنقدرش نخدم بهم بزاف يعني ما كيعطوكش نتيجه. تشري برودوي غالي في الاخر هذاك النهار تكوني مسافره تكوني ما مسالياش الزبانه من فيك اللي بديتي تخلطي في الوصفات كتجيك جاي من بواطه بالزبا كتدهني. اما فاش كتكوني مساليه عندك الوقت علاش ما تعطي الخاطر لراسك وتصايبي كلشي. ابخي من بعد من نشف ليا هاد السيروم اذا مبقاتش لي ديك الصفوريه ديال الخرقوم، فاش نشف ليا السيروم ديك الساعه غادي ندير كريم دغاطون قبل ما نعس ديك الساعه. ايوا هذا هو الروتين ديالي العنايه بالبشره اللي واحد من الروتينات. يعني عندي بزاف تاع الفيديو غير واحد من هذوك الفيديوهات اللي كنصايب ديما يعني مره في 15 يوم. ايوا نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ولا بغيتو وصفات بزاف قولوهم لي، كاينين وصفات تقليديين 100% نشاركهم معكم علاش لا. يلا الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.